السلام عليكم، معكم فرقة الفناير محسن أشرف وخليفة. جينا اليوم باش نتفكروا مع المغاربة 6 نوفمبر 350 ألف مغربي ومغربية اللي خرجوا في المسيرة الخضراء، المسيرة السلمية 100%، واللي وحدوا بين شمال المغرب والجنوب ديالو. بغينا العالم كامل يعرف قضيتنا ويعرف بأن وحدتنا الترابية هي مسؤولية ديال الشعب المغربي كامل، وبأن الصحراء المغربية جزء لا يتجزأ من هذه المملكة. هادشي علاش تنوجهوا النداء للمغاربة كاملين اللي في المغرب واللي في خارج الوطن، كنقولوا لهم ان شاء الله في 6 نوفمبر بغينا كاع المغاربة يعلقوا ال drapeau ديالهم في المحلات ديالهم، في الواجهات ديال المنازل ديالهم، ويعبروا على تمغربيت اللي فيهم. وحنا بحد ذاتنا تنتحداو فننا اصدقائنا باش انهم يوجهوا نفس ال message les fans ديالهم والمتتبعين ديالهم. وانا بغيت نسول محسن دابا شكون هو الفنان اللي غيتحدى؟ انا غادي نبدا بمومو ديال الاطغاق. انا رشيد العلالي اللي معروف رشيد شو. وانا كنقول لاسماء المنور ديري فيديو وهضري مع les fans ديالك كيتسناوك. و les fans ديالنا راكم عارفين اشنو غادي ديروا.